راح أبدأ شرح يونت 4 وحدة جديدة. الوحدة هاي راح نشرح فيها عن ال drugs acting on respiratory system، يعني الأدوية اللي بتشتغل على الجهاز التنفسي. طبعا لو نيجي نحكي الأقسام الدوائية اللي بتشتغل عليها، بنلاحظ هون إنه يونت 4 راح يحكي بشكل أساسي عن مجموعتين من الأدوية، عن مجموعتين أو قسمين أساسيات: برونكيال أزمة اللي هي خلينا نحكي عنها بالعربي الربو، أزمة الربو. والقسم الثاني راح نحكي عن الكف ريميديز، يعني أدوية السعال. تمام. فبشكل رئيسي هذا الشابتر بيحكي، خلينا نحكي شغلات بسيطة، أو يعني هو شابتر صغير راح نخلصه بسرعة إن شاء الله. فنبدأ بأول شي البرونكيال أزمة. طبعا إحنا بالعربي الأزمة اللي هي الربو، وهي نوع من أنواع ضيق النفس أو صعوبة التنفس. رح نيجي نقرأ بالكتاب ونمشي عليه شوي شوي. أزمة is a common chronic inflammatory disease. chronic يعني مرض مزمن. inflammatory برضه بيكون في نوع من الالتهاب، إذا مرض التهابي مزمن of the airways للمجاري التنفسية. characterized by variable and recurring symptoms. characterized يعني من مميزاته أو بتميز بأعراض. symptoms يعني أعراض متكررة ومختلفة، ممكن تكون reversible airflow obstruction، يعني انسداد للمجرى الهوائي أو لتدفق الهواء، وبس هذا الانسداد بيكون reversible، يعني ممكن إنه ينعكس أو يعني يرجع ينفتح النفس ويرجع يتسكر. and bronchospasm. spasm معناها تشنج أو تضيق بالبرونكو. البرونكو اللي هي بالعربي خلينا نحكي أخدتوها بالأناتومي، اللي هي جزء من الشعب الهوائية. طيب common symptoms include. طيب إيش الأعراض اللي بتظهر على الشخص اللي عنده أزمة أو ربو؟ wheezing صفير، يعني لو بتحط السماعة على صدر المريض تسمع إنه نفسه فيه صفير. coughing سعال. chest tightness ضيق، بحس بضيق بالنفس أو ضيق بالصدر. shortness of breath بيكون النفس عنده قصير، ما عنده يعني نفسه قصير، ما فيش نفسه سريع وقصير بيكون. أزمة is thought to be caused by a combination of genetic and environmental factors. يعني هم بيحكي لنا غالبا الربو سببه combination، يعني شغلتين تنتين مع بعض، جينات وعوامل بيئية. تمام. إذا دائما الأزمة بتكون إلها دخل بالجينات وبالبيئة المحيطة بالشخص. symptoms الأعراض اللي بتظهر. طيب symptoms can be prevented by. هلأ الأعراض اللي بتظهر ممكن إنه إحنا نمنعها أو نقللها بعدة طرق، منها by avoiding triggers. إيش يعني triggers؟ يعني الشغلات اللي بتسبب الأزمة أو بتعمل أو بتهيج هذا النوع من ضيق التنفس. زي إيش؟ such as allergens and irritants. الشغلات المخرشة أو المهيجة للجهاز التنفسي. الالرجنز يعني المواد المسببة للحساسية، نبعد عنها. يعني في ناس مثلا بيتحسسوا زي ما دايما بحكي لكم إياها من زهر الزيتون، في ناس بيتحسسوا من الصوف. فالشخص اللي عارف إنه الأزمة أو الربو عنده
ممكن يكون سببه شغلة من هدول لازم يبعد عنهم. infections أحيانا بعض الالتهابات برضه بتسبب الأزمة. الإكسرسايز التمارين الرياضية غالبا الناس اللي عندهم أزمة أو ربو أو ضيق تنفس بتلاقيهم يعني ما الأفضل إنهم ما يعملوا تمارين لأنه بيتعبوا وبصير نفسهم ضيق وبيكون يعني مش مرتاح الشخص. various allergens and psychological factor برضه ممكن تكون زي ما حكينا الالرجنز هي المواد اللي بتسبب الحساسية. psychological factor أحيانا أسباب نفسية. طيب نيجي للباثوفيسيولوجي، نيجي نفسر فعليا هذا الحالة المرضية عند الشخص اللي عنده ربو أو أزمة. أزمة is the result of الربو هو نتيجة لشو؟ chronic inflammation of the airways edema of bronchial mucosa يعني التهاب مزمن للمجاري التنفسية أو الشعب الهوائية وبصير فيها نوع من الإدمة. إدمة يعني تجمع سوائل، تمام، وبالذات هاي السوائل بتكون بالبرونكيال ميوكوزا. طيب which subsequently results in increased contractibility of the surrounding smooth muscle. هذا الالتهاب بينتج منه زيادة في الانقباضات تاعت surrounding smooth muscles يعني العضلات الملساء التي تحيط بإيش؟ بالشعب الهوائية أو المجاري التنفسية. This among other factors leads to bouts of narrowing of the airway and the classic symptoms of wheezing. يعني هذا التضيق اللي راح يصير بالشعب الهوائية هو اللي بيعطينا الويزنج. حكينا معنى الويزنج هيها اللي هو صفير، صوت الصفير اللي بيحدث داخل الشعب الهوائية. The narrowing is typically reversible with or without treatment. طبعا بتضيق المجرى التنفسي هذا أو الشعب الهوائية هي بتتضيق، تمام، ولكن هذا التضيق ما بيضله دائم، بيرجع بيفتح المجرى التنفسي مرة تانية، طبعا سواء مع علاج أو بدون علاج. ولكن طبعا إحنا بنعرف إنه غالبا مرضى الربو أو الأزمة لازم ياخدوا نوع من البخاخات عشان تساعدهم اللي هي إنهم يرجعوا للنفس بشكل طبيعي. هاي البخاخات غالبا شو بتعمل؟ بتفك هذا التضيق اللي صار بالشعب الهوائية. نيجي هاي الصورة هون بفرجيك إنه هاي النورمال برونكيول الشعب الهوائية كيف بتكون قطرها خلينا نقول طبيعي، ولكن لما يصير في أزمة الربو عند المريض طلعوا كيف بتصغر وبتتضيق، فأكيد الهواء اللي بده يسحب المريض ويتنفسه بده يكون أقل وبالتالي رح يحس بالأعراض اللي حكينا عنها. طيب هون بحكي لنا الأزمة تريتمنت، شو هو علاج الربو؟ The correct use of a drug either given regularly to prevent an attack or intermittently to relieve one. هلا غالبا يا جماعة الناس اللي عندهم ربو إذا كان هذا يعني حالة مرضية مزمنة دائما هم عندهم ربو، صح في تريجرز أو عوامل مهيجة لنوبات الربو، ولكن هم بيكونوا بحاجة لعلاج يستمروا عليه دايما، تمام، بشكل منتظم عشان يمنعوا الهجمات هاي تاعت الربو. هجمة الربو هي عبارة عن ضيق تنفس حاد ممكن يصيب الشخص، يعني يصير يسحب نفس بصعوبة بالغة، ولما تصيبه هاي النوبة معناته هو بحاجة لدواء معين يكون له مفعول خليني أقولكوا سريع في إنه يفتح هاي المجاري أو الشعب الهوائية عشان يقدر ياخد نفس. فهذا معنى الكلام اليوم إنه the correct use of the drug الاستخدام الصحيح للأدوية تاعت الأزمة given regularly تنعطى بشكل مستمر عشان أمنع الأتاك يعني الهجمة، أو
إذا واحد given regularly، اثنين intermittently يعني بشكل متقطع بس بياخدها لما يكون صابته to relieve one عشان يعالج واحدة من الهجمات هاي أو الأتاكس اللي ممكن تصيب المريض. طيب نيجي نشوف هم كم قسم للأدوية هدول. عندي first bronchodilator، وفي عنا بصفحة 141 اللي هن second بسموهم الأنتي إنفلاماتوري. رح نشوف كل وحدة شو دورها. طيب هون برونكودايليتر من اسمهم يعني موسعات الشعب الهوائية اللي بتوسع الشعب الهوائية، فبالتالي بتسمح للمريض إنه يسحب نفس ويدخل هواء كافي لجسمه. برونكودايليتر help to dilate. إذا شو يعني dilate؟ توسع. The bronchioles of people suffering from asthma and bronchitis. البرونكايتس أي إشي بيخلص بآيتس معناته التهاب. برونكايتس صار التهاب القصبات. تمام؟ القصبات أو برضه نفس الشي الشعب الهوائية برونكاس. انتوا راجعوا التركيبة بتاعت الرئة عشان تتذكروا. إذا هون بحكي لنا برونكودايليتر الموسعات تاعت الشعب الهوائية. خلينا نثبت على الكلام اللي هون. help to dilate تساعد في توسعة البرونكيولز of people اللي هو الشعب الهوائية تاعت الناس اللي بيعانوا من الأزمة وبيعانوا برضو من التهاب القصبات. can either be taken when they are needed to relieve an attack. ممكن نعطيهم للمريض لو كان هو بيتعرض لهجمات من الربو. تمام، أزمة ربو بتيجي فهو ممكن ياخدها لحظة ما تيجي هجمة الربو or in regular basis أو بشكل منتظم. ليش؟ to prevent this attack from occurring عشان يمنع الهجمات هاي أو اللي هي حالات الربو، أزمة الربو إنها تتكرر معاه بشكل كبير. تمام؟ فإذا يا هو بياخدها لحظة ما تصيبه أزمة الربو، يا إما بياخدها بشكل منتظم عشان يمنع حدوث أزمة الربو. طيب نيجي للأدوية. شو هن الأدوية؟ شايفين هاي بيتا 2 أدرينو ريسبتر أجونست أو اسمهم باختصار بيتا 2 أجونست. تمام، إحنا إذا بتتذكروا لما أخذنا فارما 1 حكينا بيتا 1 بالقلب. قلت لكم أهم إشي اللي بيشغل كل جسمنا القلب، إذا وقف عن شغله بنموت، صح؟ فبيتا 1 موجود بالقلب. وحكيت لكم الشغلة الثانية إذا توقف التنفس كمان بنموت. فبالتالي بيت من كلمة بيت، البيت المنزل. بيت 1 بيتا 1 القلب، بيتا 2 بالرئتين. فأنا لما بعطي بيتا 2 أجونست هدول بيكونوا إيش بدهم يعملوا؟ موسعات للنفس، فبالتالي بيقدر الواحد ياخد نفس بشكل يعني بشكل سهل، يعني يعدي أزمة الربو. إذا such as بنضللهم وكتير مهمين هدول الأدوية اللي هن أدوية الربو أو بخاخات الربو. سلبيوتامول، فينتولين، هذا جدا مشهور الدواء. are the first line treatment for asthma symptoms. وهاي معلومة جدا مهمة إنه فعليا الربو دائما أي حالة مرضية لما ندرسها لما بحكي لك هذا هو الفيرست لاين تريتمنت يعني العلاج رقم 1 للربو. إذا مين هم؟ البيتا 2 أجونست، والمثال عليهم الدواء اللي اسمه فينتولين أو سلبيوتامول. used to treat acute symptoms بيستخدموه لعلاج الأزمات الحادة and long term control. لاحظوا هون كلمة long term control يعني بياخدوه للمدى الطويل عشان إيش قلت لكم؟ يمنعوا من تكرار أزمات الربو أو إنها تصير الأزمة أصعب. to prevent further exacerbation. تمام؟ has advantage of less effect on heart. أنا حكيت لكم إنه بما إنه بيتا 2 معناته selective على مين؟ على البرونكيولز أو على الرئتين، وما إله دخل بمين؟ بالقلب.
طيب إيش اللي موجودين منه؟ oral injection inhalational يعني عن طريق الفم أو حقن أو بالاستنشاق. الأدوية هيهم صلبيوتامول، تربيوتالين، تمام؟ وهون كاتب لي بين قوسين التربيوتالين ممكن يكون يأثر شوي على القلب. تمام، فهون نرجع مرة تانية شو أهم نقطة بتهمنا إنه الصلبيوتامول فينتولين هو الفيرست لاين تريتمنت للأزمة أو للربو. نيجي نكمل اللي هو الدواء الثاني. أوكي، اللي هو حكينا أول قسم البيتا 2 أدرينو ريسبتر أجونست، صح؟ وحكينا المثال عليها الصلبيوتامول. نيجي لرقم 2 نضلل هون الأنتي كولينيرجيك ميديكيشنز، أنتي كولينيرجيك زي مين؟ زي الإبراتروبيوم، تمام؟ provide additional benefit when used in combination with beta 2 agonist in those with moderate to severe symptoms. يعني هون بدنا نضل اليمس مع بعض. رقم 1 اللي بالصفحة قبل شوي اللي حكيناها بيتا 2 أجونست وكان مثال عليها الصلبيوتامول. هلا رقم 2 هون بحط عليها غيمة، ورقم 2 الأنتي كولينيرجيك، وباجي بحط مربع الإبراتروبيوم. مين هو الإبراتروبيوم؟ اللي هو الدواء اللي هو أنتي كولينيرجيك. بحكي لنا عشان المريض اللي بتكون عنده حالة الربو متوسطة إلى حادة، الأفضل إني أعطيه دوايين مع بعض اللي هو هذا الإبراتروبيوم مع مين؟ مع البيتا 2 أجونست اللي هو اللي حكينا عنه قبل شوي الفيرست لاين تريتمنت اللي اسمه صلبيوتامول. تمام؟ نيجي لرقم 3، هون بكتب 3 اللي هن أدرينيرجيك أجونست، أدرينيرجيك أجونست، سيمباثوميميتيك. كلها هاي بدي أضللها وأكتب أو أحط عليها غيمة أو أضللها وأكتب عليها رقم 3. طيب مين هو المثال عليها؟ inhaled epinephrine have similar efficacy to beta 2 agonist، إله نفس الفعالية زي القسم اللي حكينا عنه البيتا 2 agonist. they are however not recommended، ولكن مش كتير يعني بينعطوا not recommended يعني ما بنوصي بإعطائهم. ليه؟ due to concerns regarding excessive cardiac stimulation، لأنه هذا مش selective زي بيتا 2 selective، هذا أدرينيرجيك يعني بيشتغل على كل المستقبلات تاعت الأدرينالين، فممكن يشتغل على مستقبلات الأدرينالين اللي موجودة بالقلب، فبيعمل إيش؟ cardiac stimulation. أوكي، إذا هي مكتوبة هون نتجنبها الأدرينيرجيك أجونست لأنها بتأثر على القلب. إذا صرنا كم هلا؟ رقم كم؟ 1 البيتا 2 أجونست، 2 أنتي كولينيرجيك، 3 أدرينيرجيك أجونست، 4 مثل إكزامفينز. المثل إكزامفينز هيهم بضلل عليهم وبكتب رقم 4. برومبت أو promote muscle relaxant يعني هي تحفز ارتخاء العضلات by direct effect on muscle، بأنها بتعطي مفعول مباشر على العضلات. طيب action مفعولها inhibit the enzyme phosphodiesterase in the bronchial muscle causing to relax. يعني هذا القسم من الأدوية اللي اسمهم مثل إكزامفينز بيمنعوا الأنزيم اللي اسمه فوسفودايستريز
فلما بمنع هذا الأنزيم العضلة بترتخي، فإيش بصير بالمجرى التنفسي؟ بتوسع، لأنه لما العضلة تنقبض معناته القطر تاع الشعب الهوائية زي ما شفناه قبل شوي حيصغر. طيب مين هم الأدوية اللي مثال لهاي المجموعة من الميثيل إكزانثينز؟ مين هم؟ الأمينوفيلين والثيوفيلين. بضللهم. Although they are effective، بقولك على الرغم من إنه هدول المركبين effective they require careful use، ولكن عند استخدامهم لازم يكون الواحد حذر as there are small differences between the therapeutic and the toxic dose، لأنه في فرق صغير بين الجرعة العلاجية والجرعة السامة، لهيك ممكن لازم يكون الواحد حذر بإعطاء الأدوية هاي. فبيجي هون بحكي لك إنه الأمينوفيلين used by injection، هون بينعطى عن طريق إيش؟ حقنة slow intravenous infusion، والحقنة هاي لازم تنعطى على شكل محلول infusion، يعني مش الإبرة اللي بتنعطى مرة واحدة وبتنقام، لا، اللي هو المحلول اللي بضله ينعطى لمدة ربع ساعة أو مثلا نص ساعة. لازم هون نعطوه بشكل slow، يعني شوي شوي يتم التدفق تاع المادة الدوائية ويدخل لمجرى الدم. الأمينوفيلين is a salt converted in the body to thiophyllene. هلا الأمينوفيلين هذا عبارة عن ملح، الملح هذا لما يدخل على الجسم بتحول للثيوفيلين. طيب هدول المركبين الأمينوفيلين والثيوفيلين used orally slow release preparations، ممكن يكونوا موجودين على شكل دوائي orally، يعني بتاخد عن طريق الفم، وبيكونوا slow release preparations يعني مستحضرات أو حبوب مثلا يتم إطلاق الجرعة الدوائية منها ببطء لفترات زمنية طويلة. طيب شو الادفيرس افكتس أو شو هن الأعراض الجانبية اللي بتنتج من هاي العيلة من الأدوية؟ نوزيا، anxiety، تاكيكارديا، تسارع بضربات القلب، الريثميا، عدم انتظام في ضربات القلب، convulsions، ممكن بعض التشنجات. عشان هيك هي بيحكوا لك إنه لازم نكون حذرين باستخدامهم. Adverse effects may be controlled by regulating the dose and checking the blood level. إذا هو بحكي لك ممكن إنك تسيطر على هاي الأعراض أو التأثيرات الجانبية بإنك تراقب وتنظم الجرعة اللي بياخدها المريض وتعمل فحص لمستوى هذا الدواء بالدم. أوكي، إذا مرة تانية حكينا إنه في عنا المجموعة الأولى اللي هم البرونكودايليترز، الموسعات الشعب الهوائية. كم قسم بندرج تحتها من الأدوية؟ 4، البيتا 2 أجونست والأدرينيرجيك أجونست والأنتيكولينيرجيك والميثيل إكزانثين. نيجي هلأ للمجموعة الثانية اللي هي مين؟ هيها السكند، المجموعة الثانية. إذا المجموعة الأولى موسعات القصبات الهوائية، والمجموعة الثانية اللي هي المضادات الالتهابية. Effect drugs that prevent، هي عبارة عن مجموعة من الأدوية prevent and inhibit inflammation and swelling of mucosa. هي عبارة عن مجموعة من الأدوية تمنع الالتهاب اللي ممكن يحصل داخل الشعب الهوائية اللي بيؤدي لتضخم أو انتفاخ الميوكوزا أو الغشاء الداخلي تاع اللايننج أوف، يعني البطانة تاعت خلينا نحكي الشعب الهوائية. طيب مين هم الأدوية اللي بتاخدوا بشكل أساسي؟ هيهم الكورتيكوستيرويد والماس ليوكوتريين أنتاغونست، هاي رقم 2، ورقم 3 ماست سيل ستابيلايزرز. إذا في عنا 3 أقسام، هاي هون بنضل الغيمة وبنكتب رقم 1 كورتيكوستيرويدز، رقم 2 ليوكوتريين أنتاغونست، ورقم 3 ماست سيل ستابيلايزرز. هدول كلياتهم بحطهم تحت قسم مين؟ الأنتي إنفلاماتوري، مضادات التهابية لعلاج الربو. طيب نيجي هون اللي هو بالعربي الكورتيزونات.
الكورتيكوستيرويدز هم الكورتيزونات اللي إحنا نسمع الناس أحيانا بياخدوهم للعلاج. are generally considered the most effective treatment. هون بحط خط، إذا هم تقريبا أفضل علاج available for long term control لو بدي أنا أعمل سيطرة على المدى الطويل لحالة الربو. أوكي، إذا بدكم تنتبهوا إنه الكورتيزونات هاي هي فعالة في حالة العلاج على المدى الطويل. inhaled forms هن موجودات على شكل أدوية يتم إعطائها by inhalational يعني بالاستنشاق، زي مين؟ البيكلوميثازون أو البيكوتايد، وهذا بخاخ، بتعرفوا بخاخات الربو شكلها مميز، هذا عبارة عن بخاخ كورتيزون بينعطى للناس اللي عندهم ربو. are usually used. It's usually recommended that inhaled formulations be used once or twice daily depending on the severity of the symptoms. يعني هذا البخاخ يا بينعطى مرة باليوم يا بينعطى مرتين باليوم حسب شدة الأزمة تاعت الربو اللي عند الشخص هذا أو اللي عند المريض. لكن هون بحكي لنا ال inhalations enable maximum concentration to be obtained in the bronchi with minimal systemic effect. يعني بحكي لك إنه مثلا في ناس يجي يقولوا لي ليش طيب ما نعطي المريض كورتيزون حبوب؟ ما في داعي للحبوب لأنه الكورتيزون بيضبط مناعة الجسم، وإحنا بنحاول دايما قد ما نقدر نبعد عن الكورتيزونات، فلما بعطيه إياه عن طريق الاستنشاق أنا بخلي هذا الدواء الكورتيزون يشتغل مش بكامل الجسم، يشتغل بس بالرئتين، فأنا خليت تأثيره موضعي. إذا هون بحكي لك إنه inhalations enable maximum concentration. أنا حاولت أحط كل الجرعة الدوائية لما بيستنشقها المريض، إذا الدواء وين تركز؟ بالبرونكاي to be obtained in the bronchi. أوكي، وأنا بنفس الوقت اتجنبت اللي هي إيش؟ الآثار الجانبية تاعت الكورتيزون بباقي الجسم، فبالتالي إحنا طلعنا with minimal systemic effect يعني بأقل تأثير للكورتيزون على الجسم كاملا. side effect الآثار الجانبية تاعت الكورتيزون الكانديدا، وهذا شيء مهم لازم دائما ننتبه له. infections in the mouth والhoarse voice اللي هي الصوت الجهوري. هون في point خلينا نقرأها، إنه حكينا إنه الكورتيزون بيضبط مناعة الجسم وتتحول البكتيريا من نافعة لضارة، وبالتالي بتنتشر الفطريات. دايما يا جماعة لما بتصرفوا لمريض ربو البخاخات تاعته، إذا واحد من البخاخات عبارة عن البيكلوميثازون أو البيكوتايد، لازم تقول للمريض بعد ما تخلص من بخة الدواء مباشرة حاول فوت فرش أسنانك أو تمضمض وغسل يعني غسل تمه من جوا. ليه؟ لأنه هاي البخاخات زي ما حكينا بتعمل على إيش؟ على نشر على إنه بيطلع فطريات، بيطلع كانديدا انفكشن بالتم، وهذا الحكي طبعا بيكون مزعج للمريض، فإحنا عشان نخلي المريض لازم يعني بدنا نقول للمريض دائما تمك بعد البخ لازم تنظفه عشان ما يطلع لك فطريات. أوكي، زائد إنه شوي صوته بيكون خشن أو جهوري. تمام، هذا هو القسم الأول من الأنتي إنفلاماتوري دراجز. نيجي للقسم الثاني اللي هو اسمه الليوكوتريين أنتاغونست، زي وهذا كمان لازم تكونوا عارفينه المونتيلوكاست، بس هذا حفظ. هلأ كل عيلة من هدول في دواء واحد أو دوايين بيمثلوهم، فأنتوا لازم تحفظوا اسم الدواء واسم العائلة بتاعته. إذا الليوكوتريين أنتاغونست زي المونتوليكاست. طيب leukotrienes are substances produced by inflammatory white cells which causes spasm of the bronchial muscle. هلأ لاحظوا كيف هون بده يقول لك إنه لما يصير في التهاب بالبرونكيال، يصير التهاب بالوايت سيلز الخلايا الدم البيضاء اللي موجودة جوا الرئتين، حتسبب سبازم تقلص أو تشنج بعضلات
البرونكيال، يعني عضلات الشعب الهوائية. لما بيحصل هذا الإشي بيصير في عنا إطلاق لمادة اسمها اليوكوترينز. فهاي المادة لما تروح ترتبط بتخلي حالة الأزمة تسوء أكتر. فإحنا بنعطي دواء زي المونتولوكاست بيروح بيسكر على الليوكوترين هاي إنها ترتبط بمستقبلها. فهمنا؟ إذا لاحظوا هون نبدأ من الأول. الليوكوترين عبارة عن مواد بتنتج من الالتهاب اللي موجود جوا الشعب الهوائية. أوكي؟ طيب الربو هو عبارة عن التهاب، احنا قلنا هو عبارة عن inflammation، فبالتالي خلايا الدم البيضاء راح تفرز المواد اللي اسمها الليوكوترينز اللي بتعمل على تضيق الشعب الهوائية. فبالتالي أنا بدي أعطي دواء مضاد لإلهم اللي هم اسمهم الليوكوترين antagonist. Drugs are becoming available which prevent spasm. لما بعطي هاي الأدوية هتمنع الليوكوترين يرتبطوا بمستقبلاتهم، فبالتالي أنا هيك بكون منعت السبازم أو التشنج بالشعب الهوائي أو التضيق by blocking action of leukotrienes. هيها أنا سكرت عليهم ارتباطهم، فبالتالي أنا منعت هيك الالتهاب. mast cell stabilizers النوع الثالث أو القسم الثالث للأنتي إنفلاماتوري such as وهيو الدواء اللي بحط عليه مربع اسمه الكرومايلون صوديوم. and الدواء الثاني الكيتيتوفين prevent asthmatic attack. هذا الدواء بيمنع هجمة الربو أو أزمة الربو by stopping the release of substance from mast cell histamine. متذكرينه الهستامين؟ yes. فهاي الماست سيل stabilizers بتمنع الماست سيل إنها تطلق هستامين، والهستامين إيش بكون دوره؟ برونكوسبازم، بيعمل على تضييق الشعب الهوائية. أوكي used by inhalation ممكن ناخده عن طريق الاستنشاق for prophylactic from asthmatic attack. تمام؟ ممكن إنه إحنا نعطيه كدواء وقائي عشان نقلل من أزمة الربو اللي ممكن أو هجمة الربو اللي ممكن تصيب المريض. طيب هيك بنكون خلصنا إحنا البرونكيال أزمة دراجز يعني أدوية الربو، وبيضل علينا اللي هم أدوية الكف ريميديز. الكف ريميديز يعني أدوية السعال. أوكي كف ريميديز أدوية السعال. طيب إحنا أصلا بنعرف إنه السعال أو الكحة هي عبارة عن رد فعل لإخراج أي مادة غريبة ممكن تدخل بالمجرى التنفسي. تمام؟ فهون بحكي لنا a cough السعال is a reflex رد فعل and natural response رد فعل طبيعي to irritant لأي مادة مهيجة أو مخرشة تدخل على الجهاز التنفسي. بنكح أو بنسعل عشان نعمل طرد لهاي المادة الغريبة اللي دخلت على المجرى التنفسي. فبالتالي which helps to clear بالقحة إحنا بنساعد الجهاز التنفسي إنه ينظف حاله the large breathing passages اللي هي المجاري التنفسية العلوية. غالبا هي بتكون مجاري أو شعب هي مجاري تنفسية كبيرة نوعا ما from secretions, irritants, foreign particles and microbes. أي شيء من هدول موجود بالمجاري التنفسية بيتم طردهم عن طريق السعال. common causes طب شو أسباب السعال؟ عادي ممكن يكون infection of respiratory tract يعني التهاب بالجهاز التنفسي. inflammation عدوى أو التهاب. exposure to irritant substances التعرض لمواد مهيجة أو مخرشة. allergy الحساسية. cough maybe هلأ السعال ممكن يكون productive وهي لازم نعرفها. productive يعني إحنا بالعربي بيكون معاه بلغم.
what that is phlegm producing، يعني في سعال مع بلغم. as inflammatory secretion، البلغم هذا بيكون عبارة عن إفرازات بسبب الالتهاب اللي موجود بالجهاز التنفسي. هاي واحد. اتنين، ممكن يكون إيش دراي، اللي إحنا بنحكيها سعلة جافة بدون أي إنتاج للبلغم أو للإفرازات هاي، usually allergic، وغالبا هاي بيكون سعال تحسسي. إذا لازم نميز بين بين النوعين تاعون السعال، إنه في سعال مع بلغم، في سعال جاف. So there are two main group of cough remedies. فبالتالي إحنا في عنا نوعين من أدوية السعال according to whether cough productive or dry. لما بنقول سعال مع بلغم بالإنجليزي اسمه productive، يعني سعال مع بلغم. dry يعني سعلة جافة. طيب في عنا هدول الثلاث أنواع من أدوية السعال اللي هن الأنتيتوسيف، الإكسبكتورانتس، والميوكولايتكس. هنحكي كل واحدة منهم إيش هم بالضبط آلية عملهم. تمام، هاي الصورة مو واضحة أبدا أبدا أبدا، مش واضحة، فما في داعي إنه تشوفوها حتى. طيب نيجي هون للصفحة الثانية. طيب أول شي رح نقسم أدوية السعال لقسمين حسب نوع السعال. القسم الأول هيو الفيرست اللي هم مين؟ productive cough. قلنا شو يعني productive cough؟ يعني السعال اللي مع بلغم، السعال اللي مع بلغم، اكتبوا عنده عشان ما تنسوا. طيب mucolytic and expectorants are the groups of drugs most commonly recommended for productive cough. لما بحكي سعلة مع بلغم بعطي يا إما هذا القسم اللي هو الأدوية اللي اسمها ميوكولايتك، حطوا مربع واكتبوا رقم 1 اللي هو معناها مذيب للمخاط. وهون النوع الثاني هيو اكسبكتورانت، بحطه بمربع وبكتب رقم 2 بضلل، أو بحطه بمربع زي ما بدكم، إنه هاي البرودكتيف كاف بعالجها بنوعين. بما إنه في بلغم معناته إحنا بدنا نتخلص من البلغم، فالقسم الأول من الأدوية مذيب للبلغم، والقسم الثاني مقشع للبلغم أو طارد للبلغم. أوكي، رح نشوف شو الفرق بينهم. هلا بحكي لنا هون الميوكولايتك alter the consistency of the phlegm أو الميوكس making it less sticky and easier to cough up. إيش يعني ميوكولايتك؟ يعني بده يحلل أو يخفف البلغم هذا أو المخاط اللي موجود مع السعلة عشان يصير القوام تاع المخاط يعني أخف، فبالتالي يصير أسهل على المريض لما يسعل إنه يطلعه. هلا الهدف إنه إحنا بدنا نطلع هذا البلغم، أوكي؟ فهو هاي الأدوية بتعمل على تخفيف لزوجة البلغم. طيب هون كمان بحكي لنا إنه one steam inhalation liquefy the sputum and enable it to be cough up، اللي هي البخار، التبخيرة إحنا بنسميها. التبخيرة اللي بحطوها على أنفهم عبارة عن بخار بيتحول لرذاذ وبيتم استنشاقه. مجرد ما دخل على المجاري التنفسية هذا المي اللي موجود بالتبخيرة بيخلي البلغم السبوتم اللي هو نفسه البلغم يصير شوي طري وسائل أكتر، مش لزج كتير، بيسهل على المريض إنه يطلع من صدره. الأمبروكسول أو الميوكوسولفان، وهذا كتير معروف، أو البايوسولفان، هدول الدوايين مذيبات للبلغم. إذا كل هدول هم من الميوكولايتك اللي هم إحنا بنسميهم مذيبات البلغم. شو يعني مذيب؟ إنه بيخفف القوام تاع البلغم أو المخاط، فبيخليه سهل إنه يطلع مع القحة، فبينضف الجهاز التنفسي منها. expectorant، نيجي للإكسبكتورانت. شو يعني الإكسبكتورانت؟
هم بالعربي اسمهم المقشع. طيب are drugs that are frequently included in over-the-counter cough and cold remedies. غالبا أي دواء موجود بنباع بالصيدلية بدون وصفة للسعال أو للبرد بيكون عبارة عن مقشع. These are said to encourage the production of Valium, but the overall benefit of such drugs are doubtful. هلأ معنى مقشع يا جماعة هيو المقشع إنه دواء بيجبر المريض إنه يسعل، تمام؟ زائد إنه بيخفف من قوامه، ولكن مش زي المجموعة هاي اللي اسمها الميوكولايتك، أقل. يعني هو بالعربي بده إياك تسعل عشان تطلع البلغم. أوكي؟ Action expectorant loosen the sputum، حكيت لكم بخفف قوام السبوتم البلغم and thus its ejection from bronchial tree، فبيسهل الإخراج أو إنه يطلع البلغم من الشعب الهوائية. المريض بصير يكح عشان يطلع هذا البلغم، وسوري العفو منكم بالأخير يعني بيطلع من تمه. They are nearly all emetic if given in large doses. هدول المقشعات إذا أعطيتهم بجرعة عالية بيسبب القيء، بيخلي الشخص يستفرغ. طيب نيجي للدراجز. مين هم الأدوية اللي من هذا القسم؟ أمونيوم كلورايد NH4Cl، وهاي الجرعة، وبنيلين، وهو اسمه بولارامين إكسبكتورانت. الإبيكوانا، وهاي مرت معاكم كتير حتى بأكتر من مادة بتمر، اللي هو الكالويد إيميتين، هو إكسبكتورانت وإيميتيك وكتير مهم ومر معانا بالعقاقير بمر وبالصيدلانيات بمر. والجوافينيسين هذا المركب رقم 3. طيب هدول مرة تانية أذكركم هدول المجموعتين اللي بالصورة هون هيهم الإكسبكتورانت والميوكولايتكس، مكتوب فوقهم رطب رطب يعني للسعال اللي مع بلغم. نيجي هلأ للصفحة اللي وراها ضل عنا قسم اسمهم أنتي توسيف. هاد بنعطى بحالة السعال الجاف، أوكي؟ لأنه إحنا بالسعال الجاف ما عنا مشكلة، ما عنا بلغم، فما بدي إشي يطلع من المجاري التنفسية، أنا بس بدي السعلة تخف، بدي الكحة تخف. فعشان هيك بس أقلب الصفحة. second class اللي هو قلت لكم المجموعة الثانية، أو إحنا قسمنا أدويتنا وعلاج القحة حسب نوع السعال أو حسب نوع القحة. إذا هي ببلغم حكينا بنعطي لها ميوكولايتك وإكسبكتورانت، بينما هون إذا إنها دراي رح نشوف كيف رح نعطيها أنتي توسيف. اتفقنا إنه بنعطيها أنتي توسيف. إذا drugs used for dry cough are given to suppress خطين the coughing mechanism. إذا هون بيكون هدفي إني أنا أضبط السعال، أمنع السعال. طيب المركز اللي مسؤول عن السعال موجود بالدماغ، أوكي؟ فأنا بدي أضبط هذا المركز. إذا by depress the cough center in the brain. طب شو بسمي هاي القسم من الأدوية؟ أنتي توسيف. إذا اسمها أنتي توسيف. all cough suppressants اسمهم لهم اسم تاني أنتي توسيف أو cough suppressants، ضللوهم بس عشان ما تخربطوا. الأنتي توسيفز هم نفسهم الcough suppressants have a generally sedating effect، غالبا بيكون لهم تأثير منوم. بنعسوا أو بنعسوا yes sedating effect on the brain and nervous system and commonly cause drowsiness، كمان بتسبب دوخة أو دوار. طب شو شغلهم؟ شو الأكشن تاعهم؟ هيو suppress the cough center، هم بيشتغلوا على الدماغ بالضبط على مركز السعال وبيخلوه إيش؟
يهدى، بثبطوه، بخلوه شغال كل شوي يعطي أمر بالسعال. إن مدلري أوبلنجاتا بالنخاع المستطيل. طب هيهم الأنتيتوسيف مين هم؟ 1 2 3 ناركوتيك كف سبريسنتس، أوكي، 2 أنتي هستامين، 3 ديمالسنت. ناركوتيك كف سبريسنتس يعني إيش؟ الناركوتكس اللي هم الأوبيويدز، يعني من المركبات الأفيونية، يعني ما بعطيهم لأي حدا لأنه فيهم مورفين وكودايين، فبالتالي ممكن يصير في عليهم أبيوز وإدمان. طيب شو السايد إفكتس تاعتهم؟ drowsiness, constipation, meiosis, urinary retention, dependence. نيجي للفول كودايين، هاي مركب تاني stronger effect than كودايين، هو أقوى من الكودايين as cough suppressant، والديكستروميثورفان used widely with cough remedies. هدول مس ركزوا عليهم وكتير مهمات بالاسم. نيجي لمثال اسم تجاري الأكتيفيد has effective antitussive effect used with antihistamine. إذن الأكتيفيد بيعطوا معاه أنتيهستامين عشان يعالجوا السعلة الناشفة. أنتيهستامين النوع الثاني وأخذناها من الأنتيهستامينات أدوية الحساسية، برضو هم إلهم مفعول antitussive effect cause sedation، برضو هم بنعسوا زي ما حكينا. demulcent اللي هم الملطفات اسمهم زي البنزوين تنكتشر والسمبل تنكتشر. هلا هون بحكي لنا الكف mixtures every formulary is replete with combination of antitussive, expectorants, mucolytics, bronchodilators and sedative. يعني غالبا الأدوية هاي تاعت السعال ممكن تكون عبارة عن مخلوط أو مجموعة من المركبات اللي بتجمع كل الخصائص هاي اللي بدنا إياها، اللي هي الأنتيتوسيف للسعال الجافة، يعني مهدئ للسعال، هو بيجي بالعربي اسمه أنتيتوسيف يعني مهدئ للسعال، إكسبكتورانت مقشع أو طارد للبلغم، ميوكولايتيك مذيب للبلغم، برونكودايليترز موسع قصبات أو موسع للشعب الهوائية، وقلنا إنه أغلبهم السايد إفكت إلهم سيداتيف يعني بنعس. نيجي لآخر صفحة من الشابتر هون. precaution يعني زي تحذير أو هون بده ينبهنا لشغلة مهمة، إنه it's important to select the correct type of medication for cough. بيحكي لنا لما يجيك مريض على الصيدلية ويحكي لك بدي دواء سعلة، لازم أنت تختار الدواء الصح حسب نوع السعلة to avoid the risk that may makes the condition worse، عشان أنت تتجنب إنك توقع في غلط وبالتالي تعطي دواء غلط، فبالتالي حالة المريض تصير أسوأ. لأنه مثلا لو المريض عنده سعلة مع بلغم، معناته البلغم هذا لازم يطلع، فأنت لازم تعطيه يا إما مذيب للبلغم يا إما طارد للبلغم. افرض إنك أعطيته مهدئ للسعال، معناته هون شو رح يصير بالبلغم؟ رح يتراكم جوا المجاري التنفسية وممكن إيش يعمل مشكلة. إذا لو في سعال مع بلغم لازم أعطيه إشي يخلصه من هذا البلغم، مش أهدي السعلة وأخلي البلغم يتراكم. إذا using cough suppressant هي إذا أنت أعطيته مهدئ للسعال for productive cough لسعال مع بلغم may prevent getting rid of excess mucus، هيك أنت رح تمنع التخلص من المخاط الزائد، وبالتالي أنت هيك رح تأخر عملية الشفاء من البلغم من الكحة يعني والبلغم.
إذا هون بالعربي كاتبينها إنه لازم أعرف نوع السعال. إن مثلا أعطيت المريض دواء للسعال الجاف وكان سعاله رطب أو مع بلغم، راح يصير تراكم للبلغم بسبب الدواء الخطأ، وبصير وسط مناسب لزيادة الالتهاب ونمو البكتيريا. طبعا حكيت لكم أنا إنه هذا الشابتر خفيف لطيف وسهل، ويعني إشي أساسي، لأنه أدويته هي عبارة عن OTC drugs، ممكن تنطلب منك بأي لحظة بالصيدلية، فلازم تكون عارف إنه عنا 3 أقسام رئيسيات لأدوية السعال. بس بالأول لازم تسأل المريض سعاله جاف ولا رطب.